بس يا سلام اهو. دي كده بشاميل اهو، مغرقه بشاميل، نغرقها. بنحبه البشاميل ده اهو. احلى حاجه البشاميل اصلا. ما اسمها مكرونه بالبشاميل ازاي لما احنا نملاها مكرونات؟ لا اهو بس اهو. لا ثانيه واحده بس، ثانيه هحط القشطه وخلاص. نحط القشطه عشان ندخلها بقى الفرن، يبقى الحمد لله كده. ونروح لا استنى بس، استنى احنا لسه ما كلناش. ادي بقيه القشطه اهي معانا كده اهي مجمده يا جماعه، عشان بشيلها بس في الفريزر. انا كنت عايز اجيب مربى. مربى في قشطه تاني انا عارف. ماشي، عشان ناكل بقى مربى وقشطه.